هنا عندي كيلو تاع مقطفة ولا فيغميسيل سيم، رحت شمختها بالزيت، درت فيها 3 مغارف ولا 4 مغارف زيت ونحرك مليح بالمغرف حتى تدخل هذيك الزيت بين الشعيرات ولا الحبات تاع المقطفة تاعنا، ودرتها تفور كيما راكم تشوفوا فيها. شوفوا مليح كيف راهي قبل ما نفورها، وشوفوا الكمية شحال راهي، شوفوا الحبة تاع القطفة، وشوفوا هنا كي تفورت كيفاش ولات، كيفاش تعوجت هذيك الحبيبات ولا ديك المطارق تاع المقطفة تاعنا ولا الفيغميسيل. راكم تشوفوا فيها هنا تعرفوا باللي فارت، خدات لي هنايا نص ساعة في المرحلة الأولى. هنا حطيت المرقة نفس المرقة تاع شخشوخة الصنوبر اللي درتها لكم، روحوا شوفوا الفيديو تاع شخشوخة الصنوبر تلقاو المرقة بالتفاصيل، حطيتها نفس الطريقة راهي هنايا. انا بعد ما تفورت درت كاس ونص تاع ماء يغلي سخون مع الملح، كميه تحبوا ديروها الملح، انا درت مغرف ملح، نتوما ديروا الملح اللي يساعدكم. قلت كيلو تاع فيغميسيل ولا مقطفه سين مع كاس ونص تاع ماء سخون يغلي. علاه نديروا ماء سخون؟ بعد ما تفورت النص ساعه التفويره الاولى درنا ماء سخون باش ما تطوليش. شوفوا ثم شربت هذاك الماء، هكذا ما تطوليش كي تكون تتشرب، ما نخلوها تشرب هذاك الماء، ما نرمي منه والو. هذاك الماء خليها تتشربوا كامل كما تشوفوا. نحرك ما نحركش بزاف، نعاود رجعتها فارت. شوفوا في التفويره الثانيه شوفوا كيفاش دارت، في التفويره الثانيه خذات لي ربع ساعه. شوفوا كيفاش ولاو الحبات تاع المقطفه. هنا فارت في المرحله الثانيه. المرحله الثانيه ندير لها كاس ونص تاع ماء سخون، نخليه كامل الكميه تاع الماء، وشوفوا نخليها تتشرب. شوفوا كي تشربت كيفاش ولات في المرحله الثانيه هذه. هنا بعد ما تشربت ما تطولش 5 دقائق تتشرب، نفورها التفويره الثالثه. هاي الطفله شوفوا شحال ضعفت الكميه تاعها، كانت نص الكسكاس وكتعمر الكسكاس وكتعمر اكثر. شوفوا كيفاش طلعت كي فارت، هنا تبان مليح كتعرفوها بلي فارت. في المرحله الثالثه خذات لي 10 دقائق تفوار. هذيك القفه اللي حكيت لكم عليه في الفيديو تاع شخشوخه الصنوبر. هنا في المرحله الثالثه شوفوا بعد ما تفورت دات لي 10 دقائق، نروح نسقيها ولا نمرقها بالمرقه كيما راهي. شوفوا هذاك اللي دار تاع المرقه اللي بقى من فوق ما تخلطوش، دوه كيما راه وحطوه من فوق. مقطفه ولا الفيرميسيل تحب ليدام، انا استغليت هذا المرقه اللي تكون من فوق كيما راكم تشوفوا فيها. هاي بديت نحرك فيها. هنا كيفاش تمرقوها؟ تروحوا تحطوا لها المرقه وتقلبوها، وفي كل مره تذوقيها تشوفيها كي تشربك هي ما تطوش، خاطر المرقه سخونه ثان. تشوفيها اذا جاتك ناقصه تعاودي تشربيها، يعني ما تشربيهاش على ضربه، تشربيها قيس كاس وتخليها تشرب. جاتك مازال كي تذوقيها زيدي.